السلام عليكم في هذا لو نوفو سيري ديال لي تي دي بالنسبه للفيزيك ستاتيستيك. دونك كما قلت غادي نخدموا على السيريات ديال محمد 5 فرابا. دونك من بعد ما جبنا التي دي نيميرو واحد جو بونس جوج بدينا نيسان بجوج ولا بالواحد. دونك هذه السيري نيميرو 3. بالنسبه للناس اللي بغات الكور دونك غادي تلقاها كما ديما في لاباج فيسبوك اللي هي بين ساينس. دونك بين ساينس هي هذه، دونك هي هذه بين ساينس تلقاو هنايا. واللي بغى الكور ولا الكوريجي ديال تي دي اس ما عليه غير يخلي لنا شي ميساج. دونك في ميساج غادي نحاول نجاوبوا عليه ونصيفطوا له الكور ولا التي دي ولا داكشي اللي بغا. دونك ندوزو دابا وما تنساوش تخلوني بيان سور شي ابوني وشي جيم الى عجبكم الفيديو. دونك ندوز ليكزارسيس واحد. نخدموا على لوكا كلاسيك. قال كونسيديرون اون بارتيكول دو ماس ام libre de se déplacer. donc غادي تسطروا على libre à l'intérieur d'une boîte de côté L, la boîte cubique. La première question, c'est de calculer oméga E de l'espace de phase qui correspond à une énergie de la particule inférieure à E. Donc, le volume, le volume gamma E. ممكن شي وحده اللي كيسميو le nombre d'états accessibles d'énergie inférieure à E كيسميوها حتى هي oméga E. مي حنا نخدموا نوتاسيون ديال الرباط اللي كيسميوها غاما او. او كاين شي وحده اللي كيسميوها غاما او واوميغا او غادي نرمزوا لها هي لو فوليوم د ليسباس دو فاس. دونك ندوزو لو فوليوم. خلاص لو فوليوم ساهل تحسبوه. دونك نمشي هنايا لو فوليوم نطبق العلاقه. دونك هذه هي العلاقه ديال لو فوليوم في ليسباس دو. دونك ما عرفتش واش كيبان لكم هادشي سينو نحسبوه. دونك عندي دي ديال اوميغا. خلاص عندي اون بارتيكول. شنو هما الاحداثيات في ليسباس دو فاز ديال اون بارتيكول اون سول ا 3 ديمونسيون جو بونس ا 3 ديمونسيون. يعني عندها اكس y و زد و بي اكس بي y بي زد. حيت قال لي دون اون بواط كوبيك يعني كوب يعني 3 ديمونسيون. يعني شنو هو لا ديمونسيون ديال ليسباس دو فاز هي 6. حيت عندي 3 ديال لي كوردوني ديال اكس و 3 ديال لي كوردوني بور لي بي. دونك بور لي بوزيسيون و بور لي امبولسيون او لي كونتيتي دو موفمون. دونك ديد اوميغا هو ليليمون دو فوليوم يعني هو ديد اكس ديد y ديد زد ديد بي اكس ديد بي y ديد بي زد. دونك الا بغيت اوميغا شنو خصني ندير؟ خصني نحسب لانتيغرال اللي هو 6. دونك يمكن لي ندير 6 ديال الاخر 5 6 ديد اكس ديد y ديد زد ديد بي اكس ديد بي y ديد بي زد. اوكي دابا حنا متفقين اولا نكتبو غير هكا ونكتبو غير الاخر. خلاص كنعرفوا بان هاد لي فاريابل اكس و y و z سون انديبوندونت يعني يمكن لي نجيب كل حاجه بوحدها. وهنا نخلي لانتيغرال ديال ديد بي اكس ديد بي y ديد بي z. حيت هادو كنعرفوا بان اون بارتيكول ليبر راه عندي واحد العلاقه ما بين لي بي هي بي كاري سور دوزيام بلس P carré y sur 2m plus P carré sur 2m est égal à E. Ok. Donc أنا بغيت نعرف كما كتلاحظوا هنا باش نحسب الانتيغرال عندي واحد لا ريلاسيون او واحد لا كونديسيون ما بين لي بي. يعني ما يمكنليش نفرق هاد الانتيغرال. دونك انا راه باقي الانتيغرال تريبل ديال لي ديد بي اكس وبيناتهم واحد العلاقه اللي هي بي اكس او كاري بلس بي y او كاري بلس بي زد او كاري. ولا كونديسيون ديال هاد اوميغا او هي قلنا لو فوليوم dont l'énergie est inférieure à E. Donc à dire c'est inférieur à l'énergie totale. خلاص كنعرفوا بان x كتفاري من 0 حتى ل L y من 0 حتى ل L و z من 0 حتى ل L. دونك انا نبين لكم ديروا هادي. دونك تجيني L فوا L فوا L هي L 3 وتبقى لي خصني نحسب دابا هادي. شنو كنعرفوا هذا شنو هو الفوليوم ديالاش؟ هنا راه دوزيام او خاصها تكون انفيريور دوزيام او. الا درت انا واحد الغاسين ندير هنا الاو كاري غير باش تبان لي ليكواسيون ديال السفير. دونك هذا هو الفوليوم. دونك هادشي هاد لانتيغرال هذا هو الفوليوم دو سفير. شنو هو لوريون ديالها؟ لوريون ديالها هو غاسين دوزيام او. شنو كتعرفوا على لو فوليوم ديال السفير؟ هو 4 تيير بي فوا لوريون دوزيام او على بويسونس 3. دونك اوميغا او le volume de l'espace de phase هو L3 او le volume هو le volume ديك تسميوها V le volume في l'espace direct في 4 pi sur 3 deuxième E à la puissance 3 demi. donc هذه هي اوميغا E. la question الثانيه هي غادي يقول لك جبد لي جو بونس
فين هو تي دي. دونك لا كيسيون الثانيه دابا ما بغاش تيليشارجا هادشي، دونك عليها كنخدم في نيشان في الدرايف. دونك لا كيسيون الثانيه غادي يقول لي جبد ليا دوني بور لا ميم بارتيكول لا فونكسيون في دو او اي مونطري qu'elle est proportionnelle à oméga e. يعني خصني نجبد في دو او، خلاص كنعرفوا لا غولاسيون ما بين في دو او و اوميغا او et donner le facteur de proportionnalité. Donc انا غنكتبو غير العلاقه نيشان. اوكي دونك العلاقه نيشان في او كتساوي اوميغا او على اش 3. دونك نورمالمون العلاقه العامه راني كنت درتها في الاخر ليكزارسيس اللي دزنا. دونك هذا هو جوج. نورمالمون العلاقه ديال في او pour n particule مثلا كنديرو هي اوميغا او مقسومه على واحد m le facteur de multiplicité fois h à la dimension os à la dimension e sur 2. اوكي اوميغا او بيان سور دابا كتعرفوا تحسبوا اوميغا او. دونك هادي لا غولاسيون. دونك هنا بويسك عندي اون سول بارتيكول، دونك هذا غادي يكون كيساوي واحد. وشنو هو الديمونسيون ديال او؟ قلنا هو 6. دونك 6 على 2 هي 3. دونك في او هو اوميغا او مقسومه على h à la puissance 3. دونك الفاكتور بروبورسيوناليتي هو h 3. هنا بيان سور يمكن لكم تعوضوا اوميغا او بالقيمه ديالها اللي ديجا حسبناها. قلنا هي في h 3 4 tiers p deuxième e à la puissance 3,5. دونك هذه هي لو نومبر ديتا d'énergie inférieure à e. عقلوا عليها في دو e هي لو نومبر ديتا d'énergie inférieure à E. D'énergie inférieure à E. Ok. Donc voilà. Je pense que là c'est d'abord on a une deuxième الثالث. الثالث غادي يقول لي يحسب لي gamma E. Gamma E هي le nombre d'états entre E et E plus dit E. Donc je pense ماشي 3 ولا 3. Oméga E شنو هو le nombre d'états؟ شنو هو العلاقة ما بين le nombre d'états d'énergie inférieure à E و le nombre d'états d'énergie entre E et E plus dit E. Donc هذه غير باش تعقلوا عليها. هذا هو le nombre d'états d'énergie تبلوك هادشي. اوكي entre E plus dit E et E. هاد الانترفال او العكس نورمالمون نكتبو شنو تسمى شحال بقناها entre le nombre d'énergie entre E et E plus dit E. يعني إلا اعتبرت l'espace des états هو واحد السفير مثلا غير مثال في E شنو هي لو نومبر ديتا اللي كيحصر لك هاد السفير هذا. كنعتبر هنا عندي لاكس كا اكس كا واي كا زد. دونك كما قلت في او هو هاد لو نومبر ديتا اللي عندك هنا لينيرجي ديال هاد السفير هي او. دونك كتحسبها لي نومبر ديتا اللي عندك دينيرجي انفير. وإلا بغيتي غاما او كتعتبر واحد السفير واحد اخرى لوريون ديالها هو او بلس ديت او. دونك هاد السفير هذا لوريون ديالها دابا هو او بلس ديت او. و اوميغا او باش نبين اوميغا او هي هادي هي لو نومبر ديتا اونتر او اي. دونك هادي هي اوميغا. اوكي باش نحسبوها بيان سور باش تحسب اوميغا او انطلاقا من هاد ليكسبريسيون هادي يمكن لك تقول بان اوميغا او هي لو نومبر ديتا اللي عندي في او بلس ديت او. يعني le nombre d'états de l'énergie inférieure à E plus dit E. يعني le nombre d'états هادو كاملين. دونك هادشي كامل هادي هي في دو E plus dit E. دونك هادشي اللي داخل كامل هادي هي في دو E. دونك في ديال E plus dit E هي هادي ياك هادشي كامل حيت قلنا في دو E هي le nombre d'états de l'énergie inférieure à E plus dit E. وشنو هي في E؟ إلا قسمنا في E يعني قسمنا هادشي كامل شنو غادي يبقى لي؟ يبقى لي الجزء هذا اللي هو غاما E. اوكي دونك عندي ما عرفتش بانت لكم. دونك غنقسمنا في او باش تبقى لي هذاك لي زيتا اللي باغيين من السفير. دونك يمكن لكم ديروا غير ديسان باش نبين لكم هادشي. هذا الديسان الاول خربقتها. دونك شنو قلنا في ديال او بلس ديال او le nombre d'états de l'énergie est inférieur à E plus dit E. هما هادشي كامل اللي عندك هنا
اوكي. هذه هي في ديال او بلس ديال او. وإلا بغيتي في ديال او، في ديال او مثلا هذا هو او وهذه هي او بلس ديال او لوغيون. إلا بغيتي في ديال او هي هادشي اللي عندك لداخل، لو نومبر ديتا دو لينيرجي ايت انفيريور ا او. دونك إلا شديتي هذا الزرق ونقصتي منه هذا شنو غادي يبقى لك؟ غادي يبقى لك هادشي اللي هنا، وهادشي اللي هنا شنو ديفينيسيون شنو تكون هو غاما او. دونك هادشي اللي هنا هو غاما او. دونك يمكن لكم تسامبليفيو هنايا. كنعرفوا هذه هي الديفينيسيون ديال الديريفي. اللي مازال ما شاف الكود يمشي يشوفوا. هذه راه هي اف دو اكس بلس دي اكس ناقص اف دو اكس اللي كتعرفوا نيشان، كتعرفوا نورمالمون هي لا ديفينيسيون ديال الديريفي ديد اكس. دونك الا شديتي هذه راه هي اف بريم، دونك يمكن لي نطبقها على في. دونك الا كانت اف هي في، دونك كتجيني اف ديال ديد او على ديد او فوا ديد او. دونك هذه هي لو نومبر ديتا d'énergie entre E et plus did E en fonction du nombre d'états de l'énergie est inférieur à E. عملنا. دونك يمكن لكم تعوضوا تحسبوا الديريفي ديال في، ما كاينش مشكل. جو بونس شنو قال لك دابا نروح للتي دي. اوكي دونك قال لي دابا considérons un gaz monoatomique formé de n particules confinées dans une boîte cubique de côté L. Et il y a n gaz. N est supposé ici d'être de l'ordre de grandeur du nombre, n est très grande. Quel est le nombre d'états dans un intervalle d'énergie compris entre E et E plus E, gamma E, on donne le volume d'une sphère de rayon R dans un espace de n dimensions ou donc هنايا ما عليكم غتطبقوا نفس لا ديفينيسيون، غير هنايا غادي يكون عندكم اوميغا او. دونك انا اللي غادي نثبت لكم هو اوميغا او. دونك هادي نورمالمون جوج ا. شنو هو اوميغا او بور ان بارتيكول؟ دونك ديت اوميغا او هي نورمالمون هي لو برودوي من اي حتى لواحد حتى لان ديال تو لي دي اكس اي، مثلا دي اكس اي دي بي اي، اولا نديرو دي اكس اي دي ايغريك اي دي زد اي ديت بي اكس اي ديت بي ايغريك اي ديت بي زد اي. اوكي. او لا يمكن لي نكتبها على شكل برودوي من اي واحد حتى لتروازين ديال ديت اكس اي ديت بي اكس اي، اولا دي اوكي نكتبوها هكا دي ار اي اللي بغيتو تسميوها دي ار اي دي بي ار اي، اولا نكتبوا هذه الفوقانيه حسنا الاولى حسن. يعني شاك بارتيكول عندها دي ديمونسيون. هذا نحيدو هادشي. اوكي. دونك الا بغيت نحسب هاد لانتيغرال هذا، بغيت نحسب لانتيغرال ديال هادشي، دونك خصني نحسب لانتيغرال ديال هادشي اللي هنايا. خلاص هادي كنعرفوا هاد لانتيغرال تروازين ديمونسيون اولا سيزين ديمونسيون. دونك فاش غادي نحسب شنو غادي تجيني لانتيغرال على دي اكس اي دي اكس اي دي ايغريك اي دي زد اي، لو برودوي بيان سور، لو برودوي ديال لي زانتيغرال من اي من واحد حتى ل n fois le produit pxi pyi pzi. اوكي. دونك هنا عندي الحق ندير انفيرسي. دونك يمكن لي هنا نفرق البرودوي. هاد البرودوي شنو درت هنايا est égal البرودوي من اي من واحد حتى ل n ديال بيان سور لانتيغرال ديد اكس اي ديد ايغريك اي ديد زد اي فوا لو برودوي من واحد حتى ل n ديال لانتيغرال ديد بي اكس اي ديد بي ايغريك اي دي دو بي زد اي. دونك هاد لانتيغرال ديجا حسبتوه، هذا هو ال 3. دونك ال 3 تقدر تضربها في ال 3 ان مره، شحال تعطيك هي ال على بيسونس 3 زين. دونك هادي معرفتش واش بانت لكم اولا باش نكونوا متفاهمين. شنو هي ديت اوميغا نورمالمون؟ هي ديت اكس واحد ديت ايكغيك واحد ديت زد واحد فوا ديت اكس جوج ديت ايكغيك جوج ديت زد جوج. وانت غادي فاش تسالي مع هاد مع ديت اكسيات تدخل ديت بي اكس واحد ديت بي ايكغيك واحد ديت بي زد واحد وانت غادي عاوتاني. دونك الا حسبتي لانتيغرال
حسبتي هاد لانتيغرال هادي. دونك فاش نبغي نحسب لانتيغرال ديال تيت اوميغا، هي لانتيغرال ديال كل حاجه بوحدها، ديت اكس واحد ديت ايكغيك واحد ديت زد واحد فوا لانتيغرال ديت اكس جوج ديت ايكغيك جوج ديت زد جوج. ونتا غادي فاش تسالي مع هادو غادي دوز لي زانتيغرال على ديت بي اكس ان ديت بي ايكغيك ان ديت بي زد ان. عاوتاني نتا كتحسب هذا ديجا حسبنا هاد لانتيغرال اللي هو ال ال اس 3 نورمالمون. ال اس 3 شحال مرة عندي هاد لانتيغرال؟ عندي ان فوا، يعني هو ال على بويسونس 3 اس ان. وهاد لانتيغرال هذا تيل كو بي اكس واحد او كاري زائد بي اكس جوج زائد بي ايكغيك جوج بي زد واحد اكس واحد ايكغيك واحد او كاري انفيرور ا او واحد. اوكي دونك هذا ديجا كتعرفوه هنا على دوزيام، قسمو على دوزيام، او اما تجيبو الدوزيام هنا ديجا هذا حسبتوه. دونك هذا غادي نخليه بوحديتو. دونك غادي نقول بان هو البرودوي من اي ايتيكال واحد حتى لان ديال لانتيغرال ديال دي بي اكس اي دي بي ايكغيك اي و دي بي زد اي. اوكي هذا هو الفوليوم. دونك ال 3 اس ان هي ال، حيت ال 3 هو الفوليوم دونك كتجيني هو الفوليوم اس ان. دابا خصني نعرف هذا ساشون كأن بي اكس اي او كاري. دونك هذه هي لا كونديسيون اللي كتجمعو انفيريور ا دوزيام او اي. اوكي دونك عند هاد العلاقه ديجا عطي لي واحد العلاقه عطي لي واحد العلاقه في التيتان غادي نخدمها ديال لانتيغرال ان ديمونسيون. ها دوني شنو قال لك هنا؟ calculer le nombre d'états dans un intervalle d'énergie donné on donne le volume d'une sphère de rayon R dans un espace à une dimension. donc هذا هو le volume d'une sphère à une dimension هو n r n. دونك حنا كنلاحظوا بان شنو هي لا ديمونسيون ديال ليسباس ديالي هي 6 n، يعني غادي نعوض هاد دونك هذا هو نورمالمون لو فوليوم ديال سفير ا 6 n ديمونسيون. دونك شنو تجيني في ان تجيني سي 6 n، يعني نعوض بوتي ان ب 6 n. هذا شنو نسموه هما شنو نسموه هذاك حتى هو في ار على بويسونس دونك لو ريون ار على بويسونس 6 n. اوكي دونك الا عوضت كل حاجه بقيمتها تجيني في ان. شنو هي السي؟ راه ديجا عطيني هاد السي هادي نورمالمون راه كتكون هي بي اس 6 n على جوج، بي اس 6 n على جوج مقسومه على 6 n على جوج فاكتوريال 6 n على جوج فاكتوريال. وشنو هو لو غيون ديالها؟ هو غاسين دوزيام او. قلنا على ما تنساوش هنا واحد غاسين دوزيام او نكتب هذا هو لو غيون على بويسونس 6 زين. يعني يمكن لكم تزيدو تبسطو هنايا تجيك في على بويسونس ان بي على بويسونس 3 زين سور 2 3 زين سور 2 فاكتوريال دوزيام او على بويسونس 3 زين. دونك هذا هو لو نوم لو فوليوم في ليسباس دو فاز ا 6 ديمونسيون. دونك ما تنساوش بان لا ديمونسيون هي 6 n. علاش؟ حيت عندي شاك بارتيكول عندها 6 ديال لي كوردوني، شاك بارتيكول عندها 6 ديال لي كوردوني في ليسباس دو فاز اكس ايكغيك زد بي اكس بي ايكغيك بي زد. و بويسك عندك ان بارتيكول دونك كتكون عندك 6 n كوردوني، يعني الديمونسيون هي 6 n. دونك الا بغيت ندوز دابا الفي دونك ندوز الفي لو نومبر ديتا دو لينيرجي ايت انفيريور ا او. هو تقطع عاوتاني السيلو نتسنى على ما يرجع. اوكي هو رجع. دونك في او شنو قلنا في او اللي كندير نخرج في او هي اوميغا او على لا مولتيبليسيتي على اش في لا ديمونسيون دو او سور 2. دونك هذه هي العلاقه. دونك ديجا حسبنا اوميغا او نخليها بلا ما نعوضها. ام هنا شحال عندي بارتيكول؟ عندي ان بارتيكول ان ديسيرنابل حيت كلاسيك. دونك كندير مولتيبليسيتي هي ان فاكتوريال
و h على بيسونس ولا ديمونسيون دو n هي 6 n دونك كتبقى لي هنايا 3 n. دونك يمكن لي نزيد نعوض هادشي كل حاجه بقيمتها. تجيني في ان بي 3 n sur 2 3 n sur 2 factoriel deuxième e 3 n هنايا مقسوم على واحد ال n factoriel فوا هاد لا كونستانت فوا h هنايا واحد ال h على بيسونس 3 n. دونك يمكن لكم تجمعوا هذيك دوزيام e v على h بوحدها وتحطوها. دونك هذه هي في e. الا بغيتي اوميغا e شنو قلنا كنديرو؟ كندير هي الديريفي ديال في e بارابور ا e دلتا e. دونك نكملو هنايا نحسبو الديريفي ديال في e. شنو هي الديريفي ديال في e بارابور ا e؟ دونك شنو تلاحظوا هنا تنقص لكم. دونك كنحسبها بوحدها باش نكتبها اون فونكسيون ديال في e. دي ديال في بارابور ا e شنو هي نورمالمون؟ هي في n sur n factoriel p3n sur 2 sur 3n sur 2 factoriel deuxième à la puissance 3n sur h à la puissance 3n. وشنو هي الديريفي ديال e à la puissance 3n؟ هي 3n e 3n moins 1. دونك هادي يمكن لي نكتبها هي e 3n على e ياك متفقين. دونك غاديني الديريفي ديال في بارابور ا e هي نورمالمون هي e 3 هي اللي كانت عندي في الاول. دونك e 3 هي هذه. دونك هي نورمالمون في e هي في e 3 في e على e. هنايا هادشي اللي هنايا دونك هذا هو اللي داخل على في e وهادشي كامل هو في e. اوكي دونك هي 3 في e على e. دونك يمكن لكم تدوزو دابا الاوميغا e هي كما قلت 3 في e على e دلتا e. يمكن لكم دابا تعوضوا في e بقيمتها ولا تخليوها هكا اللي بغيتو. دونك نشوفو دابا لا بغيت نحسب دابا جو بونس لا كيسيون التاليه هي لونتروبي اس. دونك لونتروبي كما كتعرفوا هي كابي لوغ ديال في e. دونك في e ماشي غاما e. في e شنو هي؟ دونك كابي لوغاريتم شنو هي في e؟ كنا حسبناها في e هي في n دونك v à la puissance n sur n factoriel h à la puissance 3n h à la puissance 3n p 3n sur 2 p 3n sur 2 sur 3n sur 2 factoriel fois deuxième e 3n sur 2. دونك خصني نحسب كابيل لوغ ديال هادشي ونطبقو بيه سور لا ريلاسيون ديال ستيرلين. دونك كتجيني كابي هنايا هادي هي ان لوغ ديال الفوليوم بلس 3 n sur 2 log ديال بي بلس 3 n sur 2 log ديال دوزيام او اللي يمكن لكم تفرقوها مثلا نزيدو نفرقوها ناقص log n فاكتوريال دابا التحتانيين ناقص 3 n log ديال h ناقص log ديال 3 n sur 2 فاكتوريال. اوكي دونك انا اللي يمكن لي ندير يمكن لي نزيد نفرق هذيك تيني كابي ان لوغ ديال الفوليوم 3 n sur 2 log ديال بي بلس 3 n sur 2. دونك غادي يمكن لي نفرقها نكتبها هي 2 m بلس 3 n sur 2 log ديال e. انا غير طبقت العلاقه اللوغ ديال البرودوي هو لا سوم ديال لوغ ناقص log ديال n فاكتوريال هي n log n. دونك ناقص n log n ناقص مع الناقص يزيني زائد n.
اوكي دونك هادي هي لا فورمول ستيرلين ناقص 3 لوغ اش، وهادي حتى هي نديرها نفس القاعده، هي 3 سور 2 فوا اللوغاريتم ديال 3 سور 2 ناقص 3 سور 2. دونك الناقص مع الناقص تولي زائد هنا. كلمة تختزل بلوس ان، عندي واحد بلوس ان هنايا، دونك اللي يمكن لي نجمع، دونك يمكن لينا غنجمع اس ا بي، دونك يمكن لي نجمع. دونك الا عملت بان خلاص هاد الان هادي مع هاد نحيد هادشي، هاد الان مع ناقص 3 دونك هنا عندي واحد بلوس 3 بلوس 2 هي هادي، مع هاد الان تجيني هي 5 دومي ان، بويسك عملت بالان تبقى لي تما بلوس لوغاريتم ديال في بلوس 3 دومي لوغاريتم ديال بي بلوس 3 دومي لوغاريتم ديال دوزيام او. خليو هاد مجموعين كما نفرقو ما عنديلاش. ان ناقص ال لوغ ان، دونك تجيني ناقص لوغ ان ناقص 3 لوغ دو اش ناقص 3 سور 2 اللوغاريتم ديال 3 سور 2 ان. دونك هادي هي ليكسبرسيون عندي ما بسط هنايا. دابا غادي ندوزو للسي اللي هي نديفيني او اون فونكسيون دو تي، دونك كنجبد او لينيرجي اون فونكسيون دو لا تمبيراتور. دونك كنعرف بان لينيرجي دابخي لو بروميير برانسيپ دو لا thermodynamique هي normalement la quantité de chaleur plus la quantité de travail. Puisque le volume il est constant, donc m'indice travail, donc finalement donc DE غادي تكون هي DQ اللي هي T DS. donc شنو هي la définition de la température؟ donc إذا بغيت نكتب 1 sur T شنو هي normalement هي la dérivée de E par l'axe, la dérivée de S par rapport à E, la dérivée de S par rapport, donc à dire l'inverse de la température. Donc puisque déjà on a S, donc déjà S le foc et donc il y a la dérivée de l'H par rapport à E, donc je note là que tout le غادي يمشي حيت كلشي constant غير هاد deuxième E 3000 log de l'H. donc تجيني et dérivée de S 1 sur T هي قلنا KB N KB fois dérivée de log هي deuxième E على deuxième ياك كاين واحد الكوفيسيون جو بونس 3 دومي نطلعو نفيريفيو donc 3 demi donc deuxième E à la deuxième هادي الديريفي د اللوغ هي دوزيام او على دوزيام هذا خلاص يمشي. دونك شنو تبقى لي او شنو هي او هي 3 دومي دونك وي دونك او ديك هي 3 دومي ك بي تي وهادي كتعرفوها ديجا من لا لوا دو لون اللي كيقول اولا لا لوا ديال شنو كتسمى l'équipartition de cela كيقول لي بان chaque degré de liberté qui contribue donc chaque degré de liberté كيعطيني كي contribue في l'énergie totale ب 1 demi kBT. donc هنا شنو عندي ان دونك ما تنساوش هنا عندكم واحد الان هنا راه نسيتها هي الان هذه. دونك إلا قلت لك بارتيكول في 3 ديمونسيون يعني بارتيكول عندها 3 ديال لي ديمونسيون يعني 3 دوغري دي ليبرتي شنو تكون الانرجي ديالها هي 3 دومي كبي تي. وتخيل عندك ان بارتيكول دونك شنو تكون الانرجي ديالها هي نضرب هادشي في ان دونك تجيك هي 3 زين. دونك هادشي اون اكور افيك لا تيوري كلاسيك ديال لي غاز دونك le théorème d'équipartition d'énergie. donc je pense بالنسبه لي روسو دونك نخليو التمارين ثاني دونك سلبي ديجا نتلاقاو تشاو